السلام عليكم متتبعي الكرام، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية، ودائما بخير ودائما على خير. المهم اليوم كما كتشوفوا احنا في المشي المضيق، ان شاء الله غادي نمشيو نديو العيال شوية يفوجوا. المهم نهار الحد كما كتعرفوا كما العادة ديالي دائما، غادي نخرجوا العيال شوية يبدلوا الجو ويبدلوا الروتين ديال القراية. ديناهم المضيق الرينكول، البلايا اللي تمايا غادي يبحروا شوية، وهما ما دخلوش للماء يعني كثير لان الجو باقي بارد، فهما بغاو البحر قلنا نديوهم. المهم مشينا ودوزنا نهار زوين واليوم بغيت نشارك معكم اليوم ديالي، ومهم بغيتكم حتى نتوما تفوجوا معايا كما فوجت حتى انا. غادي ان شاء الله نجلسوا شوية على البحر، وغادي يبقاو العيال يلعبوا، ومن بعد غادي نكملوا النهار ديالنا واحد جوج سويعات ولا 3 حتى ل4 تقريبا. المهم اللي دوزنا تما في البحر غادي نطلعوا الملاليين. طلعنا للملاليين تما واحد القهوة زوينة ورائعة، كنصح الناس ديال تطوان، وبالنسبة للناس اللي كيجيو لهنا عاود تطوان يدوزو السخانه ديالهم يمشيو لديك القهوة، فهي الماكلة ديالها شعبية. كما كتعرفوني انا ما كنمشيش لديك المطاعم، داكشي اللي غالي وداكشي اللي كنمشي للمطاعم شعبية، كيعجبني الاكل الشعبي. تغدينا تمايا، عملنا واحد شوية ديال الكفتة وصافي، يعني داكشي بسيط جدا، ماشي شي حاجة كثيرة، ماشي شي حاجة زعما يعني شي حاجة غالية بزاف، شي حاجة بسيطة وصافي على قد الحال. كنتمنى النهار اليوم ينال اعجابكم، وكنتمنى ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم وكذلك التعاليق ديالكم اللي كتحفزني باش نزيد نصور لكم. وكنتمنى اي واحد شاف هذا الفيديو ما يبخلش عليا ب like واشتراك الا كان ما مشتركش في القناة ديالي، ويخلي لي تعليق يزيد يحفزني ونزيد نصور لكم ان شاء الله الجديد والجديد باذن الله تعالى. دمتم في رعاية الله، نخليكم مع الفيديو كيفاش غادي يدوز وكيفاش غادي يدوز نهارنا كامل. يلا مع السلامة، دمتم في رعاية الله. ريان زيد. ريان بلاتي ماما، اجي اجي. بحال هادي ولا اللوز؟ واخا جيب. ماشي غادي بخون. ما وقع لا والو. انا عطيني تليفون. فقط انا عطيني. الله يعاونك. هذه اللوز اللوز. بزاف آخر. بزاف. شكرا. يعطيك الصحة، شكرا. راه الخبيزه ديالي انا ما نتغداش. باينة ضروري ما تكون بيضة. عندك حمية راي. لا ماما لا رايم لا.